لا عندي مطعم انا. عمي لا تدوخنا، 350 مو تعرفوها؟ 350 ولك صقيت كذب، الله لا يعطيكم ان شاء الله. الله لا يوفقكم، ولكم من 100 طفرتوها 350، 150، 250، يطلع الله لا يعطيك ان شاء الله. ليش هيك عم الاستقلال هذا تستقلون الوادم؟ عمي شنو يوميا الاسطوانة المشخوطه؟ مشخطك البين ان شاء الله. عمي شوفوا لنا غير كاسيت. يلا امرنا لله. يلا يعني قبط. واحد شعله، واحد شعله، واحد شعله. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا يابا يا ابويا. الله بالخير عمي. الله بالخير بعد عمك. عمي تريد الصدق؟ ترى 350 هواي. ما تحكي، ما تحكي ايش قدك وفادك وفادك خرس، تحكي 350 ولا 20 قل للسائق 350 هواي. اخوان هذا يقدر واحد يحكي. اخوان الله يخليكم دبروا لي خرده، ترى ما عندي خرده، النفر 350. عمو هي وين خرده؟ وين خرده بالسوق؟ وين ماكو خرده؟ تفضل هاي 10,000 دينار بيها نفر واحد. شنو النفر؟ ذابع دجاج اني، الله يخليك مطعم جاي يصرف براسي انا مصرف، ما يجي لك خرده، خذ ال 10,000 مالتك. على كيفكم على كيفكم، تهدوا بالرحمن على كيفكم، خذ ال 10,000 مالتك. يا عمي. عمي قالوا راح يسوون مسكوكات حديديه. إيه؟ ام ال 100 دينار. هسه يجي العوض، هسه يجي الثاني. اقعد اقعد باب، وين قاعد بالملعب؟ ذبحني ذبح. على كيفك. زعطوط مساعد ويانا. على كيفك. على كيفك. خبصنا خبص. احسبها علي على عمك هذا، المشي عليك هذا ابو ثرب. هو كله من وراك انت علقت عليهم. قوم انزلوا، ما اروح، قوم انزلوا. على كيفك على كيفك. ذبحتونا ذبح. عمي ترى هواي هي هواي. إيه ما تحكي. صوتي صوتي انا صعد وهز زعاطيط هاش، مالك هسه يجي الاول شنو؟ طوبتي انت؟ على كيفك. يلا عمي توكل بالله توكل. عمي تستاهل وروح ب 250. ابوي ما استاهل، يعجبك ما يعجبك، ما اسوي 250. عمو عمو اشو هذا دمه ثقيل. شنو؟ ثقيل. عمي ايش مالكم انتم؟ ايش مالكم حتى الحكي قلبتوه؟ شنو الثقيل؟ قول ثقيل، دمه ثقيل، تغسل هالوجه هذا. اي والله. تحكي ترى هواي 250. ما تحكي ما تحكي انت ابو ثرب، ايش قدك ها كبرك؟ ايش عمتي؟ حكي ما تحكي؟ شنو؟ ابويا عمي استهدى بالرحمن، استهدى بالرحمن وقول يا الله. طبعا اني صوجي، اني مو خوش ادمي. طبعا انت خوش. انا صوجي لو مسوي ب 500 وخلصان من خرده هواي احسن لي. ايه شاب كيفكم ابويا؟ كانتم لا نقيب ولا رقيب، على كيفكم. عمي ان شاء الله باكر تصير نغابه ورغابه على كيفك، على كيفك. والله لا حد فلسفة براسي، افتهمت؟ انت تدري شلون نحصل على القاز؟ يا طلابة القاز المدفوض، يوميا قاز بنزين. عمي ما شاء الله انت الله يرزقك ما شاء الله، يعني عيني عليك باردة، يوميتك 30,000 35، شكو بيها داخت لك اثنيكه ام 3000. عمي حاط عينك علي جاي تحاسبني انت ابويا؟ انت تدري شلون حصل غاز؟ اخي اذا انت سالك طويل. إيه؟ دبر لي غاز حتى لو بطل وانا اوصلكم بلاش. شو بطل توصلنا بلاش؟ إيه نعم. امشي عمي توكل على الله. سد الباب، سد الباب، سد الباب. من رخصتك عمي. تفضل. انا ناس المعرض بالبيت. صدق كذب بسيطة. ممكن توصلني ببلاش؟ عمي بسيطة، قابل شنو انقطع سبيل معروف؟ أشكرك. ألف مرة مسوي. اخوان بلا زحمة عليكم، لموا لنا الكرو على السريع. اي صار لموا الكرو يا جماعة. اقول لك عندك بكرة؟ عندنا بوبة. شنو بوبة؟ لا بكرة مال فرج وهاب بعد خالك. بكرة؟ اي. عمي كاسيت. اي كاسيت. اي مال فرج وهاب عندك؟ ما عندي مع الاسف فرج وهاب. شاش عندك؟ عندي ناسي عجرم. اي بتعجرم هيك، تعجرم القلب تعجرم. هاي اخصم معك لا اسيبك لا. اي والله حط اموت عليها. بسيطة. اي كروتكم ابويا. اخوان كروه. هاي بعد خالك، هاي كروتكم. الله والديكم. اي والله هاي الله والديكم. ها شنو؟ ها اخوان بعد نفر من مدافع. ايه بعد نفر يا المدافع. سام رجعنا مو عيب يا اخي، شنو قيمتها؟ صدق كذب شنو قيمتها؟ هسه اللي بصفي خطيه قال ما عنده، مو مشكلة خو مو عيب، ما نطالع فلوس. يعني شنو قام انتهت الدنيا؟ هاي ايش قد عيب، فضحني قدام الكيه من سودة علي وتشوف. حبيبي النفر يمي. انت النفر؟ اي والله ما دافع، مو عيب عليك وجباله دق لي نانسي عجرم واخاصم لا لا ادفع الكروه مرة. على كيفك انت، لا تصير عصبي، ترى انا عمك صاحب كلمة. ها ليش مرة صعدت وياك انت قلت جيب لي بطل غاز اوديك وين ما تريد. اي فعلا بطل غاز لان غاز ماكو. اي صحيح غاز ماكو، بس شنو انا ضام العزيز القلب هذا بعد خالك. هذا بطل غاز. المن؟ الك. يعني بدال كروه؟ اي بدال كروه. عمي هذا ما يكفي، هذا شوية. مو انا شوية جيت بي من المحموديه. وشوية يوديني للسيديه. وشوية يوديني من هناك المستشفى العلوية، تبغى شوية تردني لاهلي بالحرية. والله خالي عنده مقترح. شنو هو؟ ممكن تنزل شوية؟ بس شوية؟ اي. لا عمو لا تنزل، هاي شغله مال كبار تزعطوك. تقعد لي غاد. خالي تروح لي غاد شوية، لا اهفك بهالتوثيه. خالي هاي علي؟ خالي قابل علي؟ لا خالي لا، شفته يمشي على دجله. لا خالي لا، طابق حجلين برجله. لا خالي لا، انا شفته يمشي على دجله. لا خالي لا، طابق حجلين برجله. لا خالي لا، يا رب تموت.